اليوم في هذا الفيديو غادي نحاول نهضر لكم على أشهر جريمة قتل عرفتها فرنسا وأكثرها غموضا، ألا وهي الجريمة المعروفة بعمر قتلني. في 14 من شهر يونيو في عام 1991 تلقت الشرطة الفرنسية في مدينة مونجان اتصالات عديدة من عائلة وأصدقاء السيدة جيزلين مارشال، والذين تنبهوا لاختفائها وعدم ردها على اتصالاتهم. الأمر الذي دفع بالدرك الفرنسي للذهاب إلى منزل السيدة المختفية ليكتشفوا بعد البحث في فيلتها الفخمة جثتها مرمية في القابو وعبارة عمر قتلني مكتوبة بدمائها على الأبواب، لتكون تلك بداية أشهر جريمة قتل عرفتها فرنسا وأكثرها غموضا. قبل ما ندوزو لملابسة القضية غادي نحاولوا نهضروا على عمر رداد، المتهم الرئيسي في هذه القضية. عمر رداد هو واحد المهاجر مغربي كينحدر من منطقة الريف، دفع به البحث عن لقمة العيش إلى العمل كبستاني عند سيدة ميسورة الحال ألا وهي جيزلين مارشال في فيلتها الفخمة في أعالي جبال الألب، ليصرف على عائلته المكونة من زوجة وأطفال، غير أنه لم يكن يدري أن عمله هذا سيكون السبب في الزج به خلف القضبان في قضية كانت كل الأدلة ترمي بسهامها نحوه، وفي محاكمة ما زال الجميع يظن أنها كانت غير عادلة. بعد الإبلاغ عن اختفاء الضحية تم اكتشاف جثة جيزلين مارشال من طرف الدرك الفرنسي في قبو فيلتها، ولكن لم يكن الولوج لقبل الأمر هين، فالبوابة الحديدية لهذا الأخير كانت مقفلة، غير أن الدرك بالطبع كان مدربا لفتح هذه الأبواب. وبعد مدة قاموا فعلا بفتح قفل البوابة، ولكن صدمتهم كانت كبيرة حين رفض الباب أن يتزحزح أكثر من 2 سنتيمتر أو يفتح، ليستنتج بذلك الدركيون أن هناك ما يسد الباب من الداخل. بعد مدة من الدفع تمكن أحد أفراد دورية الدرك التي وصلت إلى منزل جيزلين مارشال بالولوج إلى القابو، ليصدم أولا بوجود سرير وأنبوب حديدي وضع خصيصا لسد الباب ومنع فتحه، وثانيا وهنا كانت صدمة كبيرة بوجود جثة السيدة جيزلين مارشال التي أبلغ عن اختفائها غارقة في دمائها، وعلى الأبواب القريبة من جثتها كتب بدمائها عمر ما توي، أي عمر قتلني. وهذه هي الجملة التي دفعت بالشرطة الفرنسية مباشرة بالقبض على عمر رداد بستاني القتيلة، والذي أدانته رسالة الضحية وأشارت أصابع الاتهام إليه في دليل واضح ضده، ليزج بعمر في السجن لمدة 8 سنوات بعد محاكمة عاصفة. وهنا غادي تستغربوا وتسألوا أين الغموض في هذه القضية؟ بستاني قتل ربة عمله الغنية جدا وأخذ المال وربما ممتلكاته الأخرى لينتشل نفسه من الفقر، ولكن الفجوة في خطته المثالية كانت رسالة القتيلة، والتي لم تكن لا على بال ولا حسبان، والتي أدانته. قضية سهلة جدا، وهذا ما ظنته الشرطة الفرنسية كذلك، لكن لابد وأن الكثير من القراء الذين يتقنون اللغة الفرنسية قد لاحظوا أن هناك خطأ في جملة عمر ما توي التي كتبتها القتيلة، بحيث كتب الفعل دون التصريف، وكان الأصح أن تكتب عمر ما توي، خطأ ربما يراه البعض تافه ولا يدل على شيء، ولكن كل من عرف جيزلين مارشال السيدة الغنية من طبقة البرجوازية في مدينة نيس، والتي عرفت بثقافتها وغناها، تساءل كيف لها أن ترتكب خطأ كهذا حتى ولو كانت في آخر ثواني حياتها، كيف لا وهي من منطقة عرفت بمعقل اليمين المتطرف الذي يرى أن هوية الدولة الفرنسية تكمن في لغتها. هذا الخطأ الشهير كان أول ما أثار الريبة وجعل القضية تأخذ منحا آخر. وفيما يخص الجملة الشهيرة عمر ما توي، هناك 3 نظريات حول هوية كاتبها. النظرية الأولى تقول بأن كاتبتها هي فعلا جيزلين مارشال، كما قررت الشرطة وفرقة التحقيق أن تصدق المقدورة حسب هذه الرواية. أبت أن ترحل قبل أن تكشف هوية قاتلها، ورفضت أن تترك علامة استفهام حول الجريمة، ولكن ولسخرية الأقدار ترك فعلا موتها أكبر علامة استفهام في تاريخ الشرطة الفرنسية. فالمشككون في هذه النظرية ركزوا أولا على الخطأ الإملائي الذي ما كانت جيزلين مارشال لترتكبه، ورأوا أنها نظرية غير مبنية على أساس. فإن كانت الضحية بقادرة على الوقوف والكتابة على الأبواب بدمائها رسالة كهذه وهي تعاني من سكرات الموت، فلماذا لم تصرخ طالبة النجدة؟ لماذا لم تحاول فتح الباب والخروج؟ كيف تكتب أن عمر قتلها وهي ما زالت في لحظة كتابة الجملة هي على قيد الحياة؟ وإن كان فعلا عمر هو من قتلها، فلماذا اكتفى بسرقة فقط ما كان في حقيبتها
وترك المجوهرات وكل الأشياء الثمينة التي تملكها. أما أصحاب النظرية الثانية فيزعمون أن عمر الرداد هو كاتب هذه الرسالة التي أدان فيها نفسه بعد أن قتل جيزلين مارشال وهرب. المتحمسون النظرية يرون أن عمر الرداد هو مجرم ذكي خطط بدهاء لقتل ربة عمله، وكتب عمر قتلني على الأبواب كتمويه، ظنا منه أن الشرطة الفرنسية ستكون أذكى من أن تصدق ذلك، وستظن أن هناك من يحاول توريطه، وبذلك سيستبعد نفسه عن دائرة الشك، بغض النظر عن كونها نظرية غبية وقمة في السخافة. تبقى أبعد النظريات عن التصديق لسبب واحد، أن عمر الرداد هو شخص أمي لا يتقن من اللغة الفرنسية حرف واحد، الأمر الذي جعله عاجزا تماما عن الدفاع عن نفسه في محاكمته. أما النظرية الثالثة وهي الأشهر فتقول أن المجرم الحقيقي هو من كتب الرسالة وسرق بضعة أوراق نقدية محاولا توريط البستان الفقير والتمويه عن هويته برمي التهمة على شخص آخر. رواية أقرب إلى التصديق، خصوصا وإن أخذنا بعين الاعتبار الأمور التالية. في التحقيق الأول في سنة 1991 أي سنة ارتكاب الجريمة، كل تحليلات خط الكتابة أشارت أنه فعلا خط الكتابة على الأبواب هو خط يد جيزلين مارشال، ولكن في كل مرة فريق الدفاع يستجيب المحللين وتتضارب تصريحاتهم ليؤكدوا أن ليس هناك تطابق 100%، بل جزئي يبلغ في أقصاه 75%، الأمر الذي جعل فريق الدفاع يطلب الاستعانة بمحلل جديد لخط الرسالة الشهيرة. أما في التحقيق الثاني في سنة 1999 بعد إعادة فتح القضية تم اللجوء إلى وسائل متطورة لتحليل خط اليد وخبراء أكفاء في هذا الميدان للفصل فيما كان فعلا خط الكتابة هو خط يد جيزلين مارشال أم لا، ليخرج الخبراء بنتيجة مفادها أن الخط الذي كتبت به الجملة التي أدانت عمر الرداد ليس خط الضحية، لتعود المحكمة بتكليف محللين جدد لدراسة الكتابة من جديد. ولكن حتى هؤلاء أكدوا أنه من المستحيل تأكيد أنه خط جيزلين مارشال، مشككين في نتائج تحقيق عام 1991 الذي أدان عمر الرداد وألقى به في الحبس. وكما أشرت في الأول، وجدت الشرطة الفرنسية صعوبة كبيرة لولوج اللقب بسبب وجود سرير والأنبوب الفولاذي الذين سد الباب من الداخل. وهناك يطرح واحد التساؤل، فمن وضعهما؟ تبقى هذه أكبر حلقة مفقودة في قضية عمر الرداد، لأن القبو لا يحتوي على أي مخرج آخر إلا الباب الذي كان مسدودا، فإن كان القاتل هو من سده فكيف خرج؟ وإن كانت الضحية هي الفاعلة فنحن هنا نتكلم عن امرأة خارقة كتبت الرسالة بدمائها تدل على قاتلها، ثم ذهبت للباب سدته بطريقة عجز حتى رجال الشرطة عن فهمها، ثم استلقت وسط دمائها لتموت في سلام. أما اللغز الثاني في هذه القضية هو التشريح الطبي. حسب تقرير التشريح الأول، فرق جيزلين مارشال الحياة في 24 يونيو بين الساعة 10 صباحا و1 بعد منتصف الليل. هذا التقرير جعل فريق الدفاع عن عمر الرداد يصرخون قد جاءنا الفرج، لأن عمر الرداد يومها قد استقال القطار صباحا متجها نحو مدينة تولون، المكان الذي احتفل به بعيد الأضحى مع عائلته وزوجته، غير أن القضاة زعموا أن يوم الوفاة كان 23 يونيو وأنه كانت مجرد خطأ مطبعي من كاتب التقرير. وهنا كتطرح واحد علامة الاستفهام، محاكمة كانت كل البلاد تترقبها يرتكب فيها خطأ كهذا وفي بلد مثل فرنسا، ولكن لا ينتهي هنا لغز مكان وجود عمر الرداد وقت الجريمة، لأن هذا الأخير ظل يؤكد أنه يومها عمل عند السيدة فرانسين صديقة جيزلين مارشال وجارتها، والتي أكدت هذا الأمر، ثم اتجه بعدها إلى مخبزة هو معتاد على الذهاب إليه، حيث وقف في الطابور لمدة طويلة قبل أن يحصل على ما يريد. بعد أن وصف عمر المخبزة ذهب رجال الشرطة إليه ليكتشفوا أنه كان مغلقا ذلك اليوم، ليدق بذلك المسمار الأخير في نعش عمر ويتأكد أنه المجرم. غير أنه هناك معلومة قد ذكرتها مسبقا، وهي أن عمر رجل أمي لا يقرأ ولا يكتب، لا يتكلم لا الفرنسية ولا حتى العربية، فلغته الأم هي الأمازيغية. لذا طوال هذا التحقيق كان رجال الشرطة في حوار طرشان، حوار سقيم مع إنسان لا يفهم 90% مما كانوا يقولون له. في حين وصف عمر المخبزة كان ذلك بكلمات محدودة جدا لا يعرف غيرها، مما جعل الشرطة يذهبون لأقرب مخبزة من منزل فرانسين
للتحقيق بها. ولكن بعد عدة سنوات قامت إحدى الصحفيات والتي حققت في القضية باكتشاف مخبزة أقرب من التي تم التحقيق مع عمالها فيها. وبالفعل أكدت صاحبتها حين رأت صورته أن عمر كان زبونا دائما لديها. وفي شهادته أكد عمر أنه عاد بعد ذهابه المخبزة إلى المنزل الذي كان يعتني بحديقته، الأمر الذي أكدته صاحبة المنزل ابنة السيدة فرانسين، والتي أشارت أن عمر عاد يومها أبكر مما كان متفقا عليه ليتدارك التأخير في العمل بحديقتها. وأكدت أنها لم تلاحظ أي سلوك غريب منه، بل كان طبيعيا جدا، وحتى ثيابه كانت نفسها ولم تلاحظ عليها أي بقعة دم. فلماذا إذا تجاهلت المحكمة كل هذه المعطيات؟ وهناك أمر آخر ورط عمر الضد في قضيتنا هذه، وهو حين أقر أنه كان يلعب القمار، الأمر الذي جعل التهمة تلتصق بها أكثر فأكثر، خصوصا بعد أن أدلت خادمة جيزلين مارشال بشهادتها مؤكدة أن عمر طلب من ربة عملها أن تعطيه راتبه مقدما عدة مرات، أو تعطيه سلفة من راتبه. كما لمحت للشرطة أنه سرق عدة مرات النقود من السيدة جيزلين مارشال. وعمر من جهته اتهمها بالكذب، وصرح أن السيدة جيزلين كانت تشك أن الخادمة تسرق من أموالها. وتساءل فريق الدفاع عن أين كانت الخادمة فعلا يومها، لأنها صرحت أنها كانت في العطلة، لتصرح بعد فتح القضية أن جيزلين هي من اتصلت بها وأعطتها هذه العطلة، اتصال هاتفي لم تأتي على ذكره في أخذ أقوالها، والذي جعل فريق الدفاع يرى أنه يجب التحقيق معها أكثر. لكن كل هذا كان عبثا. وفي عام 1994 وبالضبط في 22 فبراير تم الحكم على عمر الضد بالحبس لمدة 18 سنة، متجاهلين كل محاولته بالانتحار وإضرابه المتكرر عن الطعام، حكم أثار الرأي العام الفرنسي ضد المحكمة وكل أفراد فرقة التحقيق في القضية. وبعد عدة محاولات من ملك المغرب الحسن الثاني آنذاك وتوسطه لدى رئيس فرنسا لتبادل المساجين، تم في 4 من سبتمبر 1998 إطلاق سراح عمر الضد، والذي بعد كل هذه السنوات في السجن خرج منه أخيرا، وهو يتقن اللغة الفرنسية لتفك بذلك عقدة لسانه، وليبدأ بعدها رحلة طويلة في الدفاع عن نفسه وتبرئته من جريمة اصطفت كل الأدلة فيها لتوريته، رحلة ألف فيها كتابا قال فيها كل ما لم يقوى على قوله من قبل بسبب جهله للغة الفرنسية من جهة وأميته من جهة أخرى. كتاب يحكي فيه تفاصيل المحاكمة كان فيها مثل الشاهد الذي لم يرى شيئا. وفي عام 2000 تم إعادة فتح القضية بطلب من عمر الرداد، وتم اكتشاف 3 آثار حمض نووي ذكري على أداة الجريمة وفي القبو، وبعد تحليلها تم التأكيد أنها كلها لا تتطابق مع الحمض النووي الخاص بعمر الرداد، لتبقى قضية عمر قتلني أو عمر الرداد مفتوحة إلى أجل غير مسمى.